يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، bienvenue في حلقة اخرى من la série تاعكم اللي اسمها ما فهمتش. حلقة plus bizarre على الحلقات الاخرين parce que ال sujet تاعنا تاع اليوم هو الهنوده، les films hindous، et c'est vraiment bizarre. Tout d'abord ما فهمتش pourquoi les réalisateurs هنودا عندهم imagination تاع ديزني، mais ريسانهم خشان كي شغل يبغوا يديروا كيما هوليوود. سبايدر مان مداما قلنا معليش، سبايدر مان بلا ماسك تاني قلنا معليش، mais سبايدر مان لابس بالغناء لا لا صاحبي لا، c'est quoi ça؟ واش يقول عليه باتمان؟ سبايدر مان كان راجل في وقتي، بصح من نهار اللي déplaça وراح الهند وقلع الماسك découvrina باللي مرا. Mais ال problème ما جاش est-ce que شير ولا شيره، mais ال problème جا في بالغين. انا في 2018 مازال يلبس بالغين، لابس بالغين يا ناس، لابس بالغين. بصح راني نبكي للداخل. Mais c'est bien كي تشوف les super-héros يخدموا مع بعضياتهم كيما هكا، ça prouve que يبغوا الخير ويخدموا بنيتهم. سوبرمان راه يعرق من كثر اللي يخدم، يعني jamais شفنا سوبرمان عنده الدهون باش يعرقهم. C'est بوليوود بوليوود يا خوتي، احنا ما لحقناش ياك، احنا نخدموا ونسلكوا الناس وباطيمات نرفدوهم، وما عنديش même pas دراهم باش نشري stick، يعني نبوطن، ما عنديش même pas دراهم باش ندير لوغو تاع سوبرمان في التريكو تاعي. وراهم les moyens، où va les moyens، راه فيه البرص، باتمان راه فيه البرص. وفي كل فيلم فيه ابطال كاين اشرار، من الاشرار اللي يديروهم في هوليوود ما فهمت انا، يعني ما فهمت. Super, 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 Superman. Super, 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 Superman. تريكي super-héros جاو عندها الاشرار ضربهم راحت لهم جاذبية، بقاو يدوروا في السماء. What's this، what's this بوليوود، what's this. العالم نيوتن طاب باش découvra الجاذبية، شغل طاحت عليه تفاحة وبقى يحسبوا الحفايس كيما هكا، وانت تجي بوف يعني طايرين في السماء، يعني راحت ما كانش جاذبية. هاد l'imagination في هوليوود وما وصلولهاش. الهنوده toujours تلقى عندهم اللمسة spéciale تاعهم واللي هي الغناء، الغناء والرقيص، n'importe quelle situation الغناء والرقيص، ما تحاولش تفهم. Don't do it. You kill me, but دم دم دوناري دم دم دوناري دم دم دوناري نارا هي. C'est ce qu'on appelle le jeu d'acteur. تعقل ملي كنا صغار اي واحد فينا يبغي يلعبها ميت يخرج لسانه كي الكبش، ابا بوليوود c'est le même niveau كباش. Bon je suis pas raciste ولا حفايس، mais الكحوليه تاع السيد anormale، عندها كحوليه تاع chambre à air، باينة بلي ما كانش عندهم كاش comédien noir يجبدوا كاش واحد هكا بنتروه ردوه foncé، et ça donne cette couleur، c'est pas beau à voir. كي شغل داروا له طليه cirage noir حسبوه صباط سانتياغو. اي قرا انت ك7 سنين تاع médecine ودير ماستر ودير دكتوراه ودير les conférences de presse والعفايس باش يجي هندي يقول سامبو وينوض الموتى، راهم قراب يردوهم يضربوا الغايطه تحت الماء. ما كانش على بالي بلي بني ادم فيهم الغاز، صافي دوكا انا تحط لي brique ن exploser. C'est vrai que كاع فينا les gaz، mais ماشي au point وين exploser، يعني ماشي جي بي نتايا، يعني ها شوية منطق يا جماعة، يعني احترمونا شوية. ما كاش قوانين تاع الطبيعة بالنسبة les scénaristes تاع الهنوده، جوغ يجيبوهم يبلعوا عليهم في دار يقولوا لهم نساو كلش، نساو كاع شقريتو et ابدعوا ابدعوا، يعني ابدعوا. في السيناريو تاعنا خصنا حاجة fraîche، حاجة Splendide. Splendide voilà. شوف نديرو قطار يطير في السما، نديروها في هاري بوتر، قطار يطير في السما عاود يولي في الارض. عاود يولي في الارض. كتب l'idée تاعك، كتب واش غادي يصرا. تكون السيد اللي غادي يكون في القطار غادي يقاري غادي هو تشري الحليب. Le plus important في هذا الفيلم تكون يجيبو كارينا كابور. شوف l'idée بصح انا نديرها. Non قاسموها نص. كارينا كابور et demi. خصني الهام، خصني الهام، خصني حاجة ت inspirer ني. عندك la drogue؟ عندك la drogue؟ بصح من خالد اللي موسخ. المراة راجلها ناض من الموت، قالت له سامبو ناض من الموت ولا علينا، هذا détail ماشي important بزاف. mais ما انخلعتش، شغل حاجة عاديه، شغل المنار يتصرى عندهم في الهند. مات سامبو ناض صافي. في الهند بنادم يموت تعيط له باسمه ينوض هكا. انا نكون راقد تعيط لي باسمي ما نوضش، mais هو كان ميت عيطت له باسمه ناض، يعني normal كيما هكا. هو ما انخلع هي ما خلعت، وكملوا طريقهم وراحوا كيما هكا normal. What's this man، what's this؟ عباكو هاد العفسة تاع بصح les Algériens كي يكون واحد يسال دراهم يموت يروح عند قبره محمود ما تضحكش. تخيل تكون ميت à l'aise tranquille صاحبي، يجي واحد ينوضك على حاجة bête، خلينا نموتوا يا صاحبي. Repose en paix سامبو، سامبو سامبو، chargeur تاع l'iPhone ولا. Repose en paix، repose en paix. دوكا هادو بوليوود حنا والفناهم وهادو مهابيل، mais يسحفوهم quand même، ماشي باغي دير troisième vidéo. Normal normal logique، يعني البقرة تدابس، يعني اسمها kung fu cow. واعرة تسي تحلب بقرة وما تنحلبلكش. وقت الحليب ما كتحمري، ما قلت لك وقت الحليب الحليب. ها ها ديري كونغ فو. هذه بقرة ولا ماتريكس؟ إذا وصلنا لفات على الفيديو، اذا عجبتك ما تنساش تعاود تزورني في la chaîne YouTube تاعي، تلقى la majorité تاع les vidéos تاعي تما. اي ما ديروش على بوليوود parce que les idées تاعهم شوية bizarres يعني، والافكار تاعهم يعني ما تفهم فيها والو. يعني قلت له سامبو، قلت له سامبو حيا شبخه، ما بقى والو كي قلت له سامبو حيا. كارينا كابور t'es pas concernée، يعني نبغيك ونموت عليك اسكي من هنا فيري. بصح كتبني في générique vendeur de drogue.